هاي ليك مثلا نروحوا لبويره الباليسترا، تحية لخوتنا في باليسترا الاخضريه. ها شوف، بسم الله الرحمن الرحيم. والحاج راه يسلم، الحاج مصطفى راه يسلم على ناس باليسترا. قال لك في يوم الاربعاء 4 رمضان الموافق ل2 جويلية 2014 قام السيد معسكري ناصر الله يذكره على خير والي ولاية البويره في 2014 هي بوضع حجر اساس لانجاز 80 مسكن، 80 مسكن ترقوي مدعم بالاخضريه 2004، 10 سنين. انت تقول الناس سكنوا وخلاص. هاي روح المشروع، روح روح المشروع، روح المشروع، روح المشروع. ها هو المشروع، ها هو المشروع، ها هو المشروع. حابس، la grille طايحة، الدنيا مواسية. ها ها الجماعة يشتكوا، قلت لك أين حقنا بالسكن؟ ها مليك مسكن لمن يروح؟ نحن ضحايا الوكالة العقارية. احبس. نحن ضحايا، أين حقنا في السكن؟ كفانا من الوعود الكاذبة. مشروع متوقف من 2016. ها غير التوقف برك من 2016، رانا اليوم 2022. غير التوقف برك تبني مدينة، غير retard يبني مدينة يا عباد الله. علاه يعني علاه 80 سكن، 80 سكن يا اخي. رانا قلنا كاين مشاريع تاع ب 800 تبنيو في عام، 80 سكن. ها خليه يكمل، خليه يكمل. السيد والي ولاية البويره زيرنا الجماعة هذو تاع الوكالة العقارية وديال المقاول والترقاوي وما على باليش كيف. والله العظيم الله غالب، الله غالب. ها ولا وكر، ولا المشروع تاع السكن وكر. ها يعني ها وكر اكرمكم الله. في عوض يكون مشروع تاع سكن الناس تستفاد منه وتستنفع منه المواطن، ولا وكر، غياب تام. يعني هذا الناس والله العظيم ماذا بينا السيد والي ولاية البويره هذه القضية تاع باليسترو هذه راه مساكن عيطوا كذا مرة. شوف هذا، ها شوف شوف الحالة واش ولات هذه داخل السكنات، الناس واش راه دير. هاوليك الويسكي هنا. باستيل. شنو لحقنا؟ الهنكل راه دايرة رايها. هذا à part امور اخرين بلا ما نحكوا، بلا ما نقول لكم. تشوفوا من جهة من هي، احترامات للعائلات الجزائرية، ما صوروش وما نقولوا لهمش واش راه صاري من جهة. الحاج قال لي الوقت، ان شاء الله ان شاء الله احنا هذه القضايا ما كفاناش الوقت، الله غالب. ان شاء الله وصلت الرسالة للسيد ولي ولاية البويره. المهم حاج هيا روح حاج. سلطات محليه تاع واد سوف والصحة راكم هابطين. اضرب عاودها، زيد واحدة، زيد واحدة، زيد زيدني واحدة لجماعة الاغواط حسي الدلاعه. اضرب، زيد واحدة، زيد واحدة، زيد زيدني واحدة لجماعة الوكالة العقارية والبويره. زيد واحدة، زيد. وطلع من الحاج بشار. ايه طلع على السلطات المحلية تاع بشار. هيا روح سلطات محليه تاع ولاية بشار، راكم طالعين. نضرب، زيد واحدة، زيد واحدة لتيبازا نسيبو ستة، زيد واحدة لبشار، زيد واحدة، زيد واحدة للعماد، واحدة للحاج. خلاص الوقت الى هنا.